السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوجدوا الفقاص. دونك بلا ما نعرفكم على الفقاص كلشي كيعرفوا، مي صراحه هاد الوصفه ديال ماما هي اللي غتوجدها اليوم معنا، وانا غادي غير نصور ونقدم لكم. بالنسبه للمقادير، عندي 5 ديال البيضات، عندي كيلو ديال الفورس، دونك هذا راه مغربل، قبيصه الملحه بيان سور، جبانيه ديال الزيت، جبانيه ديال سنيده، عندي فاني، وعندي هنا اللوز اللي هو ديجا مغسول ومرقد مع مزهر. دونك رقدناه في مزهر باش يرطب. عندي هنا واحد ثلث ديال الجبانيه ديال الجلان، ما يعادل واحد 3 دراهم حتى 4. هذا نقيناه وحمرناه غير في مقله، غير كنحمروه شويه. عندي هنا واحد 2 عواشق ديال النافع. هذا هي المقادير اللي عندنا. غادي نبداو دابا في التوجد. دابا كنضيفوا 5 البيضات في العجانه، جبانيه ديال سنيده، جبانيه ديال الزيت، قبيصات ديال الملح، فاني، وكنبداو كنخلطوا. اللي ما عندوش العجانه بيان سور في اي قصريه في البول اي حاجه يقدروا يخلطوا فيها. بعد ما كلشي خلطناه كنضيفوا الزلجلان نافع كنحكوه في الايد ديالنا، كنضيفوا اللوز بالماء زهر اللي كان فيه، وكنبداو نضيفوا تدريجيا الفورس وحتى الخمارات بزوج، ومن طون كنعجنوا. يعني الا كان عندكم العجانه راه كتعاونكم بيان سور، الا ما كانش كيكون كتعجنوا او ميم طون، يعني بشويه بشويه حتى كتدخلوا الفرن. دونك العجينه ديالي كتكون هكا على هذا الشكل صافي. ودابا غادي نحيدوا هاد الخليط ديالنا. دونك ها هو كيفاش كيكون، ما كيتلصقش لينا، كيكون هو هذا. غادي نديرو على الرخامه ديالنا باش غادي نخدمو مزيان العجينه ديالنا. صافي ماما بدات كتجمع العجينه. دونك كتديها وكتجيبها جوست، ماشي كتلكها ولا شي حاجه، كتحاول غير تقادها بحال هكا. ها هي كتبان لكم ما كتلصق، ما حتى شي حاجه، ما درنا ليها لا فورس لا حتى شي حاجه على الرخامه. وغادي نبداو نقطعوها باش نشكلوها على لا فورم ديال دي باغيت. نحاولوا يكونوا متساويين باش يجينا الحجم ديال الفقاص يجينا مزيان. دونك ماما ديجا بدات شكلاتهم على هذه الطريقه، حاولت تخليهم طوال، ما تكوروهمش باش يجيكم ساهلين. هما ديجا مع فيهم الخميره، راه غادي يخمروا وغادي يبانوا لكم بانهم خداو لا فورم ديالهم. دونك من الاحسن نحاولوا تقادوهم على فورمه وحده باش في التقطاع وحتى في الخميره ياخذوا حجم واحد. دونك غادي نستمروا بهذه الطريقه حتى غادي نكملوا هاد 5 ديال لي باغيت ديالنا. ديجا حنا الفران راه كيسخن، درناه على 180 درجه ياك ماما، كنسخنوه على الفوق والتحت. ومن بعد ملي كتدخلي الصينيه كتطفي على الفوق وكتخليه لتحت غير نص طيبه تقريبا. شحال كياخذ؟ شي بزاف، غيبداو يتشمعوا صافي كتشعلي عليهم الفوق. من بعد تشعلي الفوق شويه وصافي، غتشمع من الفوق صافي. حتى هي قبل ما كندخلوهم كندهنوهم بيضه. كندخلوهم سينو نديروا ليهم الحليب حتى هو مزيان. لا ما كديريش فيهم انت نسكافي؟ لا كتعجبنيش هنا على البيض. كديري البيضه كامله ماشي كامله، كطربيها دونك هذا هو لي باغيت اللي غنخشيو في الفران. ما كتخليهمش يخمروا هنا؟ لا دونك كنجيو كندخلوهم من طون. ماما دارت بيضه نضربها مزيان
وغادي نيطاليوهم فوق من لي باغيت باش ياخذوا هذاك لو برونزاج ديالهم اللي خاصو، داك اللون اللي خاصو يكون في الجناب ديال الفقاس. دونك هذا غير البيض بوحدو. ما كيقصحهمش البيض من الفوق في التقطاع. داكوغ. ندوزهم اون فوا و اون دوزيام فوا عاوتاني غادي غتعاودي تدهنيهم دونك دو فوا. دونك صافي، وغادي نخشيهم في الفران ديالنا كيف ما قلت لكم سخون، يكون سخون مزيان مزيان مزيان. من الاحسن ما خاصوش يكون بارد باش ما عاوتاني ما يخمرش لكم بشي طريقه تكون كبيره بزاف يتشتو. دونك من الاحسن يكون سخون بزاف. نطفيو الفوق ونخليوه لتحت وندخلوه الفران 180 درجه. 180 درجه. قاس بعد ما خرجته من الفران كياخذ هاد لا كولور هادي نص طيبه، وكنخرجو من بعد كنديروا واحد طورشون كيكون ولا المهم شي حاجه تكون نقيه، كنفزقوها شويه بالماء وكنعصروها مزيان وكنحطوها عليه وكنخليوه يبات ليله كامله عاد باش كنقطعوه كومسا ما كيتفرتش. كيف ما كتشوفوا هو راه خمر شتوه وما بقاش كيف ما كان في الاول. دونك وخدا لا طاي ديالو صافي، ونخليوه حتى لغدا ان شاء الله ونقطعوه. بون حنا الغد بدينا كنقطعو في الفقاس. دونك ها هي ماما كي كتشوفوا بلاتي يا ماما، ها نتوما راه ما كيتفرتت ما حتى شي حاجه، ما كيتفرتت ما والو، كيبقى غادي بهاد لو نيفو. دونك تقطعوه شويه ما رقيق ما غليظ باش يجيكم في الطياب مزيان. و احنا ديجا راه بدينا كنطيبو، خلينا غير وحده باش نصوروها ونوريكم كيفاش كيجي في التقطاع. فو تاخذوا هاد لو كيتور كديروا سبيسيالمون غير ديال الفقاس. دونك ها هو حنا ماما دايره غير الفقاس. دونك تاخذوه عند روغري وكيقطع لكم مزيان، هو ماضي بزاف و بوغ ايفيتي حتى التهرس وداك الشيء وتفرتيتان نتوما راه كيبقى لكم الفقاس ديالكم زعما هو هذاك كيبقى في الشكل. دونك غنبداو في الطياب. حنا ديجا بدينا بيان سور. شعلنا الفران غير من الفوق كماما، كنستشفوا الفقاس في لاطه وكنخشيوه في الفران. دونك هادشي اللي درنا. دونك سي بون، ها هو الفقاس ديالي انا صورت لكم اون بتيت كونتيتي باقي ماما كطيب فيه. دونك خديت واحد لا كونتيتي قلت باش نسالي لا فيديو ونوريكم كيفاش كيجي الشكل الاخراني ديالو. ها انتم هما الفقاس ديالنا كيجي كامل مكمول ما مفرتس ما حتى شي حاجه، الطياب ديالو مزيان. دونك هذه هي النتيجه الاخيره، كيجي لذيذ بزاف الحقيقه. الفقاس ديال ماما معروف وكاع الناس اللي كيعرفونا وداكشي كيعرفوا ماما كتصايب فقاس مزيان ولذيذ بزاف. دونك بصحه والراحه، هذه هي لا غوسيت اللي كدير وهذه النتيجه الاخيره.